الخير كاع. كلمة عن المقابلة. Bon، بسم الله الرحمن الرحيم. المقابلة كانت صعيبة. اول لقاء كان في واد سوف، الحمد لله. نشكر اللاعبين، نقول يعطيكم الصحة، ونشكر الانصار تاعنا تنقلوا بقوة، نقول يعطيكم الصحة وطريق سلامه، وان شاء الله نفرحوهم ديما الحراش خويا. صحيح.